انه الجيش، قوات المالكي، ميليشيات. جيد. لا، انها قوات المالكي نعم، لكنها مو ميليشيات. شلون؟ قوات المالكي عندما تقوم بمهمات وواجبات ذات طبيعة سياسية هي قوات المالكي. زين. عندما تقوم بواجبات ذات طبيعة وطنية هي قوات الجيش العراقي. عندما تكون القوات العراقية ترفع العلم العراقي هي قوات الجيش العراقي. أما عندما تكون القوات العسكرية رفع أعلام ورايات وصور لا تمت للجيش العراقي ولا الدولة العراقية بالصلة، فهذه مو مالت الجيش. خلينا ننتقل دكتور حنان. دكتور حنان، رئيس مجلس محافظة الأنبار صباح كرهوت قال أن مجلس المحافظة عقد اجتماعا طارئا اليوم قرر خلاله إعفاء اللواء رزيج من منصبه، مبينا أن قرار الإقالة جاء لإخفاق رزيج في إدارة الملف الأمني بالمحافظة. كيف تقرأين هذا الموضوع؟ أخفق يعني شنو؟ أخطأ؟ يعني ما اقدر ادخل بقضيه انا مو مختصة بيها. هسه تقييمهم على شنو انبنى، ليش، شنو، هل بسبب مثلا المراكز اللي انسقطت، غيرها، لاسباب سياسية، ما اقدر ادخل بيها حقيقة. بس انا عندي مجموعة ملاحظات ممكن ارد بيها على الاخ. قال الجيش العراقي الجيش مو جيش عراقي لانه ما يرفع الاعلام العراقية، يرفع رايات اخرى. حقه يعترض، لانه انتم تؤمنون ان من يرفع رايه يا حسين هذا مو عراقي، وبالتالي نفس المنطق تريدون تطبقوه. اليوم الجيش يتعامل كعراقي، يرفع ما يعتقد به، يرفع راية يا حسين، ويرفع رايات غير العلم العراقي. اي يرفع رايات، من حقه يرفع، من حقه يرفع، وما ممكن تمنعه. وانا اعترضت على رفع راية يا حسين. إذن هذا فراق بيننا وبينكم، لا لقاء بيننا. هذه القضية نؤمن بها ونعتقد بها، لا يحق لكم أن تعترضوا عليها. لا مؤسسات الدولة. خليني أكمل. أنت تقول اليوم هذا الدعاية انتخابية، المالكي هجومه على داعش بالأنبار دعاية انتخابية. المالكي لا يحتاج لهذه الدعاية الانتخابية، والأنبار ليست ساحة المالكي الانتخابية. إن كان أنتم تتصارعون فيما بينكم في ساحة صغيرة، المالكي ما بحاجة إلى عدة البصرة وعدة الحلة وعدة الديوانية وعدة النجف وعدة كربلاء، يروح مثل غيره من الكتل الشيعية الآن ملتهية تروح تثقف بالأرياف وبالأقضية وبالنواحي، ما يحتاج يروح يودي ولد الخايبات حتى يذبحون يمكم، ولا جزاء ولا شكورا، ما محتاجه والله دماءهم في رقابهم. خليني اكمل الله يخليك. بس عند هاي النقطة، يعني يسأل سائل من فوضك بالحديث عن لسان الشيعة؟ أنا شيعية وأمثل الشيعة، وأي واحد ما يعجبه خليه يروح للانتخابون يقول ليش دكتور هذا الخطاب سيؤزم الوضع أكثر. ما يؤزم، هو يطلع انه جيفي بنفسه اللي هو رئيس مجلس النواب العراق بأكمله. أنا نائبة عن بابل، أنا أمثل فئة صغيرة جدا. انه جيفي لا يمثل السنة، يطلع يقول السنة انتهكت حقوقهم والسنة كذا والسنة كذا، وعيب على رئيس مجلس نواب يتحدث باسم طائفة لانه يمثل كل العراق. انا نائبه عن محافظة شيعية واتشرف بكوني نائبه عن محافظة شيعية. ما لك علاقة، انت مو انت ابن بابل، مو انت ابن بابل، انا بنت بابل. اسمح لي، ما انتخبني انا، انتخبوني الفئة اللي انتخبتني امثلها غير تمثيل، ومن حقي اتحدث باسمها، وما من حق اي واحد يعترض. مثل ما سلمان الجميل يحكي باسم السنة، وظافر العاني يحكي باسم السنة، وطلال يحكي باسم السنة. ليش احنا ما يجوز نقول احنا الشيعة؟ هم يحق لهم بالعراق وخارج العراق وفي كل مكان يفتخر بكونه سني، وانا حرام علي اقول يا حسين، حرام اقول شيعية. لا لا لا, لا اخليه وافتخر، والما يعجبه يرجع راسه باقرب حائط يمه. يا حسين مو للشيعة، يا حسين لكل الإنسانية، لكل العالم. ويتشرف اليهودي والبوذي والمسيحي والغير مسلم يتشرف بالحسين. وأنتم يا مسلمين تستنكفون من ابنه بنت رسول الله أن يرفع اسمه على مؤسسة انطينا دماء وتضحيات حتى تقعدون اليوم أنتم تحكمون، قاعدين ويانا شركاء بالحكم بدمائنا بتضحياتنا، هاي لا تنسوها، بدمائنا احنا بشهدائنا ابدا لا تنسوها. اثنين، يقول اليوم هجوم حنان على متحدون وليس على داعش. والله ما يقف مع داعش غير انتم يا متحدون، واسمعوها من عندي، والشارع بدأ يعي كل اليوم ضد داعش ما عدا متحدون في موقفه مع داعش، سواء صرحتم ام لم تصرحوا موقفكم على الارض يقول انتم مع داعش. ما تريد جيش يحاربها، تريد القاعدة تبقى تحكم بينا؟ لا والله ماكو عراقي غيور يقبل داعش والقاعدة تحكمه. اثنين، تقول الجيش المالكي ما يخلي القيادات الجيش تجي في مجلس النواب حتى نحاسبها. يا اخي ومنو ضعف الجيش غيركم؟ انطيني جلسه للجنة الامن والدفاع اذا ما بيها ضابطين كبار ثلاثة. اسمح لي ليش كان الجيش العراقي؟ اسمح لي، انت شوف، لا تمجد لي بنظام صدام، خليكم انتم هذا الجيش ابكوا على نظام صدام، ابكوا على نظام صدام، ظلوا ابكوا منه 35 سنة لن يعود، انتهت بعد. شوف اخي، من اضعف الجيش هم يريد تجيب القيادات. خليني اكمل ارجوك، انا ما قاطعتك، خليني اكمل ارجوك. يريدون يجون القيادات الامنية يقعدون في جلسه مجلس النواب، ويقوم المعلم والمدرس والمهندس والطبيب اللي يعرف بالامنيه والما يعرف يقوم يصرح ويغرد. جيشنا مكشوف ظهره اليوم امام الارهاب، يعرفون عدد جنودنا. وحده من خواتنا تطلع حتى سمك الخوذه اللي يلبسها الجندي قاموا يعرفوه. الدرع مسلح لو ما مسلح، الجهاز مالنا يشتغل لو ما يشتغل، بندقيتنا من يا نوع. بيا دولة بالعالم مقتضيات الامن الوطني تطلع بالاعلام اخي؟ ما منعهم في لجنة الأمن والدفاع أن يأتي أي ضابط، ويأتون أسبوعيا عشرات القيادات الأمنية وتسأل ويستفسر، وعندهم أوليات كاملة عن كل عملها. الاعتراض، القضايا الأمنية لا تكون أمام الإعلام، ما نكشف ظهرنا وظهر أولادنا وظهر جنودنا للقاعدة. يا أخي القاعدة مو تنظيم سهل، القاعدة العالم كله دا يحاربه، العالم كله ما قادر له. يجي احنا نحكي بكل سذاجة، بكل سطحية. ليش والله ما يجي القائد الأمني بالجلسة العامة وتقعد الملاية وتقعد المعلمة وتقعد المدرسة وتقعد الطبيبة تناقش بالقضايا الأمنية؟ والله عيب علينا استخفاف بعقول الناس. وين احترام الاختصاصات أخي؟ اثنين. طيب دكتور عذرا المقاطعة، خليني سياسة كل شيء احكي أمنية، لا سياسة احكي.